يا جماعة تتفكروا لما جه صبري النموذج للمنتخب، الناس الكل كانت قاعدة تبعته في تصريحات. الراجل قال: البطولة التونسية ما تعجبنيش ونسقها ما يعجبنيش، واني مش نتبعها عشان نتبعها بالتلفزة. الجماهير تغشت والكل قالوا ان النموذج باش ينسى الملاعبية اللي يلعبوا في تونس. اما اليوم الكواليس تقول حاجة اخرى. جملة الأخبار اللي وصلت من مقر أتربص تقول اللي النموذج عمل روحه ميت وهو قاعد يراقب كولر كبيرة وصغيرة في بطولتنا اليوم باش نكتشفوا مع بعضنا 8 أسماء من الدوري التونسي محطوطين تحت المجهر وقاعدين يراقب فيهم اللاموشي ماتش بماتش قبل تربص مارس في كندا وهاياتي. شكون الملعبية ثمية وشكون اللي باش يفك بلاصتو في الأخر. تابعونا في الفيديو وهنبدأ كالعادة. والعوائد بتنساش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل أخبار الكرة التونسية والعالمية. نبدأ بالهجوم، من الأرقام فرضت نفسها على اللاموشي. أول اسم هو فراس شوات، هداف النادي الإفريقي ب13 بونتو. اللاموشي رغم كلامه ما ينجمش يطفي الضوء على الجرمة اللي فيها شوات، ومش وحده. فما زاد عمر بن علي مهاجم السياسات اللي ب8 أهداف، قد يخلي في اللاموشي يرجع في حساباته. المدرب اللي يحب حلول هجومية والحلول الذي يلقاها في البطولة اللي انتقدها. وفي الكاج اللاموشي حط 4 لاعبين تحت الرادار وقد يبعث في المساعدين يتبعوا فيهم. نحكيو على أيمن دحمان لاعب بالنادي الصفاقسي، بشير بن سعيد لاعب ترجي، صبري بن حسن لاعب النجم الرياضي الساحلي، والشاب الموهوب نور الدين فرحاتي لاعب الملاعب التونسي. الأربعة هذم قاعدين يقدموا في مستوى كبير، والمنافسة بيناتهم باش تكون نار، باش الواحد منهم يكون الحارس الأول في المونديال. والمفاجأة الكبيرة هي في الدفاع. اللاموشي فاق للمحترفين كيما دراجر وكشريدة، مش في التوب تو يا أخي. دار يلوج في تونس وعينه تو على غيث الصعلوني ظهير النادي الإفريقي اللي قاعد قدم في أداء ممتاز. وحمزة جلاسي اللي يلعب مع الترجي. جلاسي بالذات باش يكون الخيار الحقيقي ليه هو ماتش الأهلي. اللاموشي باش يقرر استدعائه كان يقدم أداء باهي على مردوده. ثم تو شنو رايكم من بين 8 لاعبين هذوما؟ شكون اللي يستحق بالرسمي يلبس مريول المنتخب وشكون اللي قاعد يضم في اللاموشي؟ يعني حسب رأيي نتوقع أفضل لاعب هو يستحق يلبس مريول المنتخب ويكون أساسي في كأس العالم هو صبري بن حسن حارس النجم الرياضي الساحلي. انتم كتبونا الأسامي في الكومنتات، وما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل أخبار الكرة التونسية والعالمية.